عندك شيء ولا فاضي؟ يعني عندك ارتباط ولا ما عندك يعني ارتباط؟ عندي برنامج الصبح بس اسمه لمة خليجية يعني. لمه خليجية، الله يوفقكم ان شاء الله. الله يخليك. زين، ليش احنا ما نقول مثلا ان انتم كفنانين كوميديين في العراق في البصرة تجتمعون هاليومين، اليوم بكره بكره. بكره عقب ما تخلص برنامجك، ومبادرة منكم انتم تسوون مسرح يسمونه مسرح الشارع، طبعا انت ابوها وسمنها وتعرف المعنى. حاضر. وين تجمعات الناس؟ على شط العرب. جميل جدا. صح، الجمهور يحبكم. والان انت في ظرف 5 دقائق اعطيتني مشهد مع عبد الله الشيباني، مع جمال مبارك، ومع عصام الحضري، صح؟ ان شاء الله. وتقدرون تسوون شيء من الفن الخليجي. هذا ابسط شيء يعني نقدمه لبلدنا. والله اذا تقدرون بتكون. وملاحظة حلوة من كابتن نور. اي والله. ومن عندك ان شاء الله باكر انا ابلغ الشباب. اذا تقدرون حلو. وحتى اللي ببغداد اخليه يجي البصرة. واحنا كبرنامج المجلس لكم منا ان احنا مساعدة او مساهمة منا، يعني ان احنا مبادرتنا ان نصوركم ونعرض حتى اليوم والله ايش سويتوا مثلا في شط العرب. حاضرين. والله. امر. فوق الامر. أمر. جعل امرك طويل، تسلم تسلم. حاضرين، الله يحفظكم ان شاء الله. هو لا، العمل يحتاج وقت احنا نتكلم اذا في وبروفات. امكانيات، لا هو لا هي اكو ناس تكتب حلو. مسرح الشارع حديث مش وعندنا مخرج ومنتج. بس انا بس واضح حق اخوي ماي، وطبعا يعني موجود اكيد استاذ فيها، مسرح الشارع ما يحتاج لا ديكور ولا يبي ذاك التحضير. اي بسيط صح. بسيط ولا جداً. ترتيب، هو ارتجال يعني. لا لا، الوحيد الشارع. هو تقريبا مسرح الشارع تقريبا 10 على 10 دقائق او 15 يعني الى صح. ربع ساعة. 15 دقيقة إيه، بالكثير. أنا وتقدر تاخذها انت شط العرب اعتقد 6 كيلو صح تقريبا، 6 كيلو انت تقدر تاخذها 2 ب2 ب2. صح، حتى نقدر نعرض يم السيابك مساحة نعرض هناك. اي والله. اتمنى والله الايام الجاية ضروري. هسه راح اطلع من المجلس قبل راح اشغل تليفوني، هسه هم شافوا يجوز الحلقة، يشوف الحلقة شباب تحضروا، راح اخابركم ننفذ هذا محمد الضبعوني ترى رئيس تحرير المجلس حاليا، هو فنان وممثل ومسرحي على فكرة والله جد. والنعم. فممكن حتى يشارك معاكم بطريقة ما، والتصوير احنا. خلاص.